Shit, here we go again. السلام عليكم احلى سكاكر ومرحبا بكم في فيديو جديد. المهم شكرا لكم على التفاعل في الاونة الاخيرة اخوتي، 3 ايام متتابعة اخوتي في التفاعل ديالكم، العز بكم، نتمنى يستمر معنا التفاعل والدعم. شكرا لاي واحد كيدعم القناة اخوتي. المهم معنا واحد الفيديو اللي ناضي بزاف حول الدكتور كورونا الجديد اخوتي. ان شاء الله يكون معنا دكتور كورونا ماشي هذا اخوتي، يعني بشكل جديد ان شاء الله. كنزل في السيرفرات الاخرى وغادي ينزل معنا ان شاء الله. ومعنا واحد الحدث ديال ال assassin، يعني النينجا اللي ناضي بزاف. تابعوا الفيديو اخوتي، ما تنساوش like، اشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش نحاول نجيب لكم التسريبات اللي ناضين وهربانين اخوتي. لايكات والاشتراكات، بارطاجيو القناة مع شرانكم الى عجبكم المحتوى بطبيعة الحال. peace عليكم وفرجه ممتعة. اول حاجة غنبداو بها اخوتي اللي هو التيشيرت ديال كورينتيانس. الكل كيعرف فريق كورينتيانس اخوتي البرازيلي. غارينا عطاتها ال YouTuber القلال عندنا في الشرق الاوسط، علاش ما يعطوناش حتى حنا ولا يحطوا لنا غير في store ناخذوه العشران؟ هنا كيبقى التساؤل الكبير. الا ما كنتيش في الشراكة وما كنتيش YouTuber كبير ما غاديش تحصل على هذا الشيء. نتمناو يشوفوا في بنادم اللي كيتشوق لهذا الشيء ويبغي يلعب به. المهم العشران ندوز للحدث الثاني اللي ناضي بزاف العشران، هذاك غير دويت عليه جانب من الجوانب السيئة اللي في غارينا. المهم هذا الحدث اللي بزاف اخوتي كاين في الشرق، كاين عفوا في ال server التايلاند الامريكي، شي حاجة اللي هربانه العشرين، يعني الحرب ما بين ال assassin هذا الازرق اللي نادر كاين غير عند ال YouTuber بطبيعة الحال، الازرق والابيض اللي كاين في ال store، يعني هذا قديم. المهم هذا الحدث شنو العبارة عليه؟ كتعزل جانب من الجوانب الجوج اخوتي، يا اما الابيض يا اما الازرق. الابيض عنده جوائز عيانين تقريبا خايسين، ولكن هذا الازرق اخوتي كيف ما كتشوفوا فيه رقصه العرش، وهذا ال skin ديالو الحزمة ديالو كاملة، وال crossbow النادرة العشران، وهذيك القنبلة والحقيبه اللي ناضيه بزاف. كيفاش ال plan ديال هذا الحدث العشران؟ plan ساهل جدا، حيت الا عطاو لينا غادي يقدر كلشي يحصل عليه العشران. كتبدا السبينات من 29، من 29 كتبدا تسبيني في هذا الحدث، يعني هذا الحدث يمكن لك تبقى تسبيني غير 29 وما كيطلعوش لك 20، يعني تبقى تسبيني ب 29، وعندك الحظ تقدر تسبيني 5 يجيو فيك 5 العشران، 5 تسبينات 129 كيف ما كتشوفوا على اليمين، شي حاجة اللي اسطورية. يعني 5 شحال عندنا؟ غير 8 الجوائز، غتقدر تجيب 5 الجوائز من اصل 8، يعني تقدر تجيبهم في رمشه عين. 129 diamond بالنسبة لهذوك اللي كاينين في ال server الامريكي. نتمنى يحطوا لينا اخوتي هذا الحدث اللي ناضي صراحة. دخلت قلت الله اش غندير عليه فيديو، حيت بزاف شي حاجة اللي اسطورية العشران، رقصه العرش. القليل فينا اللي سبيناو على الحدث اخوتي خسروا 2000 جوهره. نتمناو ينزلوا لنا هذا الحدث اخوتي اللي اسطوري بزاف صراحة العشران، والله شي حاجة اللي ناضي. ندوزو لاخر تسريب عندنا اللي ناضي بزاف اللي هو الدكتور كورونا الثاني، يعني اللي لعب فري فاير غادي يعرف باللي كاينين جوج دكاترة، واحد تقريبا ديال علوم الارض والحياة تقريبا اللي لاحج كارينا في الشرق الاوسط، وهذا هو ال skin الثاني اللي ناضي حتى هو العشران. الاخر كان فيه الشعر اسطوري، وهذا فيه ال skin كله تقريبا كله من القبعة حتى النظارات، الكمامة حتى هي اللي حاجة اسطورية العشران، واللباس ناضي بزاف العشران. يعني هذا الحدث ان شاء الله غادي يقدر يرجع معنا وبنفس الطريقة، يعني كنحطوا لينا نيس خاصك تجيب 5 نظارات باش تحصل على skin الكورونا الاول العشران اللي حطوا لينا في الشرق الاوسط. كان حطوا لينا بحال هكا، ولكن اخوتي كانت عندنا 5 سبينات ب 180، 120، 120 كيف ما كتشوفوا. هذا في ال server البرازيلي العشران، يعني غير دوره واحدة، لفه واحدة ب 10 جواهر وخمس لفات ب 40 جوهره. فينا هو ال logique العشران؟ يعني 40 جوهره، واش هي 40 جوهره؟ 50، 5 دورات هي 120 جوهره العشران. راه هنا راه 80 جوهره تما، يعني تقدر سبيني 40 في 40 في 40 اخرى العشران هي 120، 3 سبينات يعني 15 سبينه العشران ب 120 بدل 5 سبينات. يعني هنا كتبين لنا قارينا نهار على نهار باللي حنا الشرق الاوسط راه والو، يعني واخا تبقاو تشوبيو واخا تبقاو ديروا، واكثر server كيدخل ليهم المال اخوتي باش تكونوا عارفين اللي هو الشرق الاوسط. يعني ما كاينش تكافؤ الفرص في السيرفرات كاملين، يعني اضعف server غنبقى نقولها في اي فيديو، اضعف server كاين. ما بين الاحداث وشحال من حاجة اخوتي، اللي هو ال serveur الشرق الاوسط اللي ضعيف بزاف من ناحية الجوائز والسكينات وشحال من حاجة العشران، وما كينزلوش داكشي نادر، ماشي بحال السيرفرات الاخرين. كيف ما كتشوفوا العشران هذا غينزل معنا ان شاء الله بهذا الحدث، يعني ما كاينش شي حدث اخر اللي غينزلوا معنا، غادي يرجع بحدث بحال اللي فات معنا ان شاء الله بالدكتور كورونا الاول، غادي يرجع الثاني اللي ناضي بزاف. صراحة انا باغي، ما جاش فيا الاول ولكن غنحاول نسبين على هذا وناخذوا ان شاء الله اخوتي. المهم نتمنى يعجبكم هاد التسريبات ديال اليوم، ان شاء الله غنجيب لكم تسريبات قادمة. ما عليكم الا تلايكيو لنا الفيديو، تشاركوا في القناة وتبارطاجيو. انا عارف فئة قليله كتبارطاجي قناة اللي باغي لنا الخير، ولكن ماشي مشكل. شكرا لهذوك الفئة القليلة، راكم اعزاز اخوتي. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو كيف ما قلت لكم، like، اشتراك، بارطاجيو قناة ما اشتراككم. ومازال فيديوهات اللي غادي يجيو ان شاء الله ناضيين بزاف العشران، مازال احداث وتسريبات اللي ما غاديش نوقفوا معاكم ان شاء الله في التسريبات. يعني كل ما عطيتونا التفاعل كل ما زدنا وكبرنا المحتوى اخوتي، وكبرنا التسريبات ولقينا لكم تسريبات جداد ان شاء الله اخوتي. كان معنا هادشي اخوتي في هذا الفيديو، peace عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد. احلى سكاكي وراكم عزاز اخوتي، ما تنساوش هادشي.